شو تحبون تاكلون؟ زين قول لي بلا زحمة عليك، عندك بابا غنوج؟ عندنا. انا اريد واحد بابا غنوج واثنين بابا نويل. كافي، كله شقه شقه. استاذ انا ما احب بابا غنوج لان ما احكي صار سنتين. حامض حلو غدا 7:00 بتوقيت بغداد على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.